ألا يا رب غفرانك لي جيناك في الميعاد، عرايا ما علينا إلا الذنوب وقلة الحيلة. ألا يا غافر الزلات يا مفني ثمود وعاد، ألا يا مهلك جنود أبرهة ومدبر فيلة. تجاوز عن خطايانا اليأس الدوبنا الألحاد، نهار العدل يوم العبد ينشد وش محاصيله. نهار المرضعة تذهل على المولود والميلاد، ورع الذكر تشفع له صلواته وترتيله. أنا البارح حواجيسي تتل القلب جاي وغاد، كما تل الفراز اللي مجودت محاحيله. حواجيس اللي أهميت بالنوم مهجدا مهجاد، وسرني مثل مسر الكسير اللي سرى ليلة. أفكر وش تزودنا من الدنيا للإخرازات، وحياة العبد لصارت مهيب لله وش أنهيله. وعن دروب الذنوب اللي تضيق بنا، متى المعواد متى في طاعة الله يقف المسلم على حيله. متى تصحى النفوس اللي مع دروب الضلالة قاعد يدبرها ابليس ولا مشى قامت تباريله. متى تعمر صلاة الفجر بالراكع وبالسجادة، متى نصمة فكر والنطق تسبيحة وتهليله. متى نجعل من الدين المنازلنا عمد ووتاد، متى نسلم من الشيطان وحيله ومحابيله. متى والله مدري، لكن الدنيا صلف وجهاد، جهاد النفس والشيطان والوقت وبهاذيله. يا بخت الليل يستلهم بذنوبه دمعته تنقاد، ويسجد خوف من رب مخاليقه تصلي له. ألا يا إخوان حنا كل أبونا من عرب وجواد، ودين الله ودستورنا ومعدل الميلة. وأنا ماني منزه واجتهد في النصح والإرشاد، أنا أخوكم وحط الذنب فوق الذنب وشيله. ألا يا رب غفرانك لي جيناك في الميعاد، عرايا ما علينا إلا الذنوب وقلة الحيل.